السلام عليكم البنات، السلام عليكم الامهات. كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم اليوم واحد لاكام اللي هي لاكام ديال سكين وايت او لا وايت سكين. لاكام اللي كتنقي لو جه، اللي كتصفي لكم لو جه ديالكم، اللي كتبيض لكم وجهكم، كتخليه كيشعل. اللي بغات وجهه يكون بيض وصافي، خالي من الحبوب، خالي من الليطراس، خالي من دوك النمش، من دوك البقع السوداء، انها تاخذ هاد لاكام هادي. هاد لاكام هادي البنات كتكون من 3 القطع، وكنتمنى انها تعجبكم. هاد لاكام هادي هي بياض الثلج، بياض الثلج، يعني هي اللي كتبيض لينا وجهنا، كتردو بحال الثلج. حاولوا انكم تاخذوها كما قلت لكم. عندها 3 القطع. كاين الكريم اللي هو لوسيون، هو الاول، او لا تونر، وكاين الكريم ديال الليل اللي هو كريم دو نوي، وكاين الكريم ديال النهار اللي هو كريم دو جور. كنتمنى ان هاد الثلاثه ديال الكريمات انهم تعجبكم. كل حاجه نهضر لكم عليها البنات. بالنسبه لهذا كما قلت لكم، هذا تونر او لا لوسيون، هذا لوسيون او لا تونر. كتشدوا هاد لوسيون هذا، كديروه شويه في القطن وكدوزوه على وجهكم مزيان. هذا راه كبير البنات، انا نوريكم الحجم ديالو قداش هو، شحال فيه. هنا فيه 200 مل البنات، 200 مل البنات. هذا 200 مل، شفتوه؟ 200 مل، شفتوه البنات؟ ها هو هاد لوسيون هذا راه كبير تبارك الله ما شاء الله. يعني نقربوا لكم وايت سكين ولا سكين وايت. هذا ديال الدكتور، دكتور سونتي، شفتوه البنات؟ ديال دكتور سونتي. هو هاد لوسيون هذا كنشدوه كنديرو في القطن وكندورو كله على وجهنا مزيان، كلشي على وجهنا، نجي تنيفنا الوجه كله. كما كنقول الوجه كله كنديرو كل وجهنا بالقطن. كنجلسو ربع ساعه البنات، ربع ساعه. غير هذا راه كيبيض، هذا عنده مزايا ديالو مزيانه. بالنسبه للكريم ديال الليل اللي هو كريم دو نوي، هو هذا البنات. ها هو شفتوا راه فيه الهلال، باش كنعرفوهم. ديال الليل فيه الهلال وديال النهار فيه الشمس. ها هو هاد سكين وايت هادي، شفتوها البنات؟ او لا وايت سكين او لا بياض الثلج. هيا دكتور سونتي، شوفوا واش تبان لكم مزيان البنات. دكتور سونتي ها البنات، ها هو فيه 50 مل. بالنسبه لهذا الكريم دو نوي، ها هو البنات كريم دو نوي، شفتوا؟ ها هو راه فيه الهلال. ها هو باش اللي ما عرفات كنفهمكم انا شويه بشويه باش كلشي فاهم. ها هو كريم دو نوي، هو الهلال، ها هو مصور فيه الهلال، هو الهلال، ها هو مصور فيه الهلال. كما قلت لكم البنات، هذا كريم، هاد وايت سكين هادي هو كريم دو نوي اللي هو الكريم ديال الليل. الكريم دو نوي كما قلت لكم هو فيه الهلال. هو البنات 50 مل، 50 مل. هذا البنات، هاد لاكام هادي كتجلس عندكم 3 شهور حتى 4 شهور، ويوميا يوميا ندوموها. كتنقي وجهك، كتصفيه بمعنى الكلمه. اي حاجه في وجهكم راه كتصفيها. اللي بغات تهلا في راسها وبغات يبيض ليها وجهها تاخذ هاد لاكام هادي. بالنسبه للبنات الكريم دو جور ديال وايت سكين ولا سكين وايت ديال دكتور سونتي، ها هو فيه الشمس. هي ما عرفتش تبان لكم ولا لا، الشمس. ها هو كل حاجه نوريكم الطريقه ديال الاستعمال ديالها. هي البنات شفتوا 50 مل. هذا كريم دو جور، وفيه الحمايه البنات، يعني فيه ليكرون ديال الشمس. شفتوا البنات كي قلت لكم؟ هو الكريم دو جور اللي فيه الشمس. الكريم دو نوي هو اللي فيه الهلال. هو وايت سكين او لا سكين وايت ديال دكتور سونتي. دابا نوريكم الطريقه ديال الاستعمال ديال هاد لاكام هادي البنات. كناخذوا هاد لوسيون كي قلت لكم هو الاول، كنشدوا القطن كنديروا فيه شويه، كنحلوه هكا، كنديروا شويه في القطن مزيان، كنشدوه كندورو كله على وجهنا تحت عينينا، كنديروا جهه نيفنا مزيان مزيان. كنديروا هاد لوسيون هذا سالينا منه، كنخليوه ربع ساعه. يعني ما كندير والو فوق وجهي، كنخليه ربع ساعه توجهي انه يصم كلشي. هذاك لوسيون ربع ساعه تقريبا، من 10 دقائق حتى ربع ساعه. عاد كنشد هاد الكريم دو نوي كنديرو فوق لوسيون، ما كنغسلش وجهي، كنديرو فوق منه. اول البنات كنديرو فوق منه صافي. كنعس، كنوض في الصباح بكري ان شاء الله،
كنغسل وجهي مزيان مزيان، كنغسلو مزيان. عاد كندير هاد الكريم دو جور، هاد الكريمه هادي، هاد الكريم هذا كريم دو جور كنديرها، نطلع للسطاح، نكون في الكوزينه على حسب راه كتصفيها. اللي بغات تهلا في راسها وبغات يبيض ليها وجهها تاخذ هاد لاكام هادي. بالنسبه للبنات الكريم دو جور ديال وايت سكين ولا سكين وايت ديال دكتور سونتي، ها هو فيه الشمس، هي ما عرفتش تبان لكم ولا لا الشمس، ها هو. كل حاجه نوريكم الطريقه ديال الاستعمال ديالها. ها هي البنات، شفتوا 50 مل. هذا كريم دو جور وفيه الحمايه البنات، يعني فيه ليكرون ديال الشمس. شفتوا البنات كي قلت لكم، ها هو الكريم دو جور اللي فيه الشمس. الكريم دو نوي هو اللي فيه الهلال، ها هو وايت سكين اولا سكين وايت ديال دكتور سونتي. دابا نوريكم الطريقه ديال الاستعمال ديال هاد لاكام هادي. البنات كناخذوا هاد لوسيون كي قلت لكم هو الاول، كنشدوا القطن كنديروا فيه شويه، كنحلوه هكا، كنديروا شويه في القطن مزيان، كنشدوه كندورو كله على وجهنا تحت عينينا، كنديروا جهه نيفنا مزيان مزيان. كنديروا هاد اللوسيون هذا سالينا منه، كنخليوه ربع ساعه، يعني ما كندير والو فوق وجهي، كنخليه ربع ساعه تا وجهي انه يصم كلشي هذاك اللوسيون، ربع ساعه تقريبا، من 10 دقائق حتى ربع ساعه. عاد كنشد هاد الكريم دو نوي كنديرو فوق لوسيون، ما كنغسلش وجهي، كنديرو فوق منه. اول البنات كنديرو فوق منه صافي، كنعس كنوض في الصباح بكري ان شاء الله، كنغسل وجهي مزيان مزيان، كنغسلو مزيان. عاد كندير هاد الكريم دو جور، هاد الكريمه هادي، هاد الكريم هذا كريم دو جور كنديرها، نطلع للسطاح، نكون في الكوزينه على حسب الصاد الكوزينه. كتعرفوا الكوزينه فاش كنخدموا الفران ونخدموا الفورنو، كتكون سخونه ماشي مشكل، ونديرها نخرج بها ماشي مشكل، لان فيها الحمايه. يعني عندي 3، هاد لاكام هادي فيها 3 بياس، فيها لوسيون، فيها الكريم د الليل، وفيها الكريم د النهار. ها هي البنات اللي بغات تهلا في راسها كي قلت لكم، بغات تحيد النمش، بغات تحيد دوك الكحول اللي كتكون في الوجه، بتحيد لا طرس في الوجه، بتحيد دوك الحبوب الرقيق اللي تيكون في الوجه، انها تاخذ هاد لاكام هادي. البنات غنخليكم الطريقه ديال الاستعمال ديالها ولا مناش متكونه، غنخليها لكم في صندوق الوصف البنات، وغنخلي لكم النيميرو التليفون ديالي في صندوق الوصف، اللي بغاتها تحاول انها تواصل معايا. البنات كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، وشكرا لكم. ولا عجبتكم هاد لاكام هادي كنتمنى انكم تستافدوا منها. شكرا للبنات.